هلو everybody، السلام عليكم يا احسن عائله في يوتيوب. مرحبا بكم في فيديو جديد. نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. الفيديو ديال اليوم غادي نهضر فيه على واحد الموضوع كنتو طلبتوني بزاف عليه، واحد الانستيتيو كنتو طلبتوني انني نهضر عليه. مشيت بحثت عليه وجبت لكم جميع المعلومات باش تدفعوا ليه وتقيدوا فيه، وان شاء الله يقبلوكم وتجيو تقراو هنايا في كندا. باش ما نطولش عليكم بزاف، يلا نبداو في صلب الموضوع. الوغ الانستيتيو اللي بغيت نهضر عليه اليوم هو الانستيتيو تيكار. هذا الانستيتيو هذا كاين في مونريال و سي ان انستيتيو اللي هو بريفي و فيه بزاف ديال لي فورماسيون. تي بروبوزي هو 3 ديال لي فورماسيون، وكل فورماسيون من هاد الثلاثه هادو فيهم دي برونش. دونك لي فورماسيون اللي كاينين في هذا الانستيتيو هما DEC, DEC, diplôme d'études collégiales, AEC هو attestation d'études collégiales و DEP هو diplôme d'études professionnelles. دونك عندك هاد ثلاثه ديال لي ديبلوم تقدر تقراهم. دونك ثلاثه ديال لي بروغرام تقدر تقراهم هنايا في هاد الانستيتيو هذا. انا تنصحكم انكم تقيدوا في لو ديك ولا الديب. علاش؟ الAEC attestation d'études collégiales ما تسمحش لكم انكم تدفعوا السي اس كيو سيرتيفيكات سيليكسيون دو كيبيك عن طريق ليكسبيريونس كيبيكواز، وديك الساعه ما تقدروش تاخذوا لا ريزيدونس. باش من بعد ملي تيكون عندك سي اس كيو تقدر تدفع لا ريزيدونس. دونك الا بغيتي تاخذ بغيتي تستقر في كندا من بعد القرايه ديالك هنا، دفع الدي او سي ولا الديب. ولكن كاين واحد الكونديسيون اخرى، هو ان الدي او سي ديبلوم ديتود كوليجيال ولا الديب ديبلوم ايتود بروفيسيونيل خص تقرا فيه اكثر من 1800 ساعه. دونك عقل على هذه القضيه هذه، دفع الدي او سي ولا الدي او بي وتقيد في ان بروغرام اللي فيه اكثر من 1800 ساعه. مزيان ياك؟ دونك هادو جوج الحوايج مهمين بزاف. و دي او سي تي بروبوزيو 7 ديال لي برونش. لي برونش اللي كاينين الكترونيك اندستريال، انفورماتيك جيستيون، تيليكومونيكاسيون، جيستيون دو ريزو انفورماتيك، سيونس ناتوريل، سيونس هيومان، ايدوكاسيون ا لونفونس. عندك هادو 7 ديال لي برونش في الديك. بالنسبه للدي او بي عندك اون سول برونش هي سوتيان انفورماتيك. كاين شي واحد المهم. دونك عندك هاد لي دو بروغرام تقدر تدفع عليهم في هاد الانستيتيو تيكار، و نورمالمون تيقبلوا زعما لي زيتيديون اترونجي، على حسب ما تيقولوا ان الانستيتيو فيه اكثر من 30% ديال لي زيتيديون كاملين اترونجي كل عام، وهذا العدد هذا غادي وتيكبر. دونك تيقبلوا بزاف ديال لي زيترونجي. دونك الا دفعتي ليه كون متاكد، واخا تكون جايب 10 في الباك، كون متاكد انك غادي تقبل. هادي كون متاكد معايا فيها. دونك انستيتيو تيكار كاين في مونريال كما قلت لكم. الطريقه دابا نهضروا على الطريقه باش تدفع عليهم. دابا هضرت لكم على لي بروغرام ديك والديب، عقل على هذه القضيه مزيان. وهاد ديك والديب راه كاينين في بزاف ديال لي انستيتيو، بزاف ديال لي ديال لي انستيتيو زعما سكولير هنا في كيبيك، وهما اللي تقدر تدفع بهم لا ريزيدونس من بعد السيرتيفيكات سيليكسيون كيبيك من بعد لا ريزيدونس. دونك ديما سول على هاد دو بروغرام ديك والديب. شي حاجه اخرى الا كانت سوبيريور عليهم، اما شي حاجه تحت منهم ما ننصحكش بها. كيفاش ندفعوا الانستيتيو تيكار؟ الدفع ساهل. اول حاجه غادي تبدا، غادي دير اون دوموند دادميسيون. شنو هي اون دوموند دادميسيون؟ هي انك تجمع ورقات ديالك تتصيفطهم ليهم سوا باغ كوريي سوا باغ لا بوست. اختار انت اللي بغيتي. شنو لي دوكيومون اللي تيطلبوا باش دير اون بوغ لادميسيون؟ تيطلبوا ان اكستري دو نيسونس، هو العقد الزدياد الاصلي ديالك. غادي تصيفطوا ليهم، زيد عليهم الدبلومات او لي نوت، لي رولفي دو نوت، لي بولتان. هادشي كامل الدبلوم ديالك هذا كاملين نجمعهم، دير لهم فوتوكوبي وهذا وصيفطهم ليهم. وطالبين لي كوبي اوفيسيال، دونك خصك تعطيهم لي كوبي اوفيسيال. تعمر الفورمولير دانسكريبسيون. هما تيطلبوا منك انك تكونتاكتيهم باغ اس ام اس ولا تعيط لهم باغ تليفون، وهما ديك الساعه يعطيوك لي زانفورماسيون، يصيفطوا لك الفورمولير باش تعمرو. ما دايرينش الفورمولير في السيت. الحاجه الرابعه هو تخلص فخي دادميسيون 5
$50 $50 و انسكريبسيون ديال $200. دونك $250 في التوتال. دونك تتخلص $250 تعمر ان فورمولير لي ديبلوم اي لي بولتان دو نوت اي ليكستري دو نيسونس. زعما داك الاوراق صراحه ساهلين تقدر تجمعهم من دابا وتدفع عليهم غدا. دونك ما كاينش تخرجيش. دونك من بعد دابا اعتبروا بان لادميسيون دازت، قبلوك الحمد لله تقبلتي. وهادشي تقدر ديرو لراسك، زعما ماشي دوز من عن طريق شي واحد ولا بوحدك تقدر دير هادشي، تعول على راسك. منين هادي تقبل، الا ما تقبلتيش تيديروا ان روتور دو دوسي، تيصيفطوا لك الدوسي اللي صيفطتي لهم باغ لا بوست، تيصيفطوا لك اون ريبونس تيقول لك راك ما تقبلتيش. الا تقبلتي ديك الساعه خصك تخلص دي فري دو سكولاريتي. لي فري دو سكولاريتي دابا هذا هو المعقول، فري دو سكولاريتي شويه غاليين. هنا دايرين لي فري دو سكولاريتي بالديتاي، كتبين انفورماتيك ادمينستراسيون. الا كنتي غاد تقيد في شي حاجه فيها لانفورماتيك ادمينستراسيون غادي تخلص $4856 $4856. هادو لي فري دانسكريبسيون. الا كنتي تقيد في الالكترونيك ولا الديزاين تتخلص $5064. هادو بجوجهم لي فري دو سكولاريتي. Parfois le paiement d'avance est exigé par l'immigration. هنا كتبين بان بعض المرات ليميغراسيون ديال كندا تيطلبوا منك انك تخلص هاد لي فري قبل ما تاخذ الفيزا ديال الايتيديون. نعتبروا بانك درتي لا دوموند، دونك عطاوك منين تتخلص لي فري تيعطاوك واحد اون ليتر دادميسيون اوفيسيال من لانستيتيو تيكا. هاد لا ليتر دادميسيون هادي تحتاجها باش تدفع للسي ا كيو. السي ا كيو راك هضرت عليه قبل، هي سيرتيفيكا داكسبتاسيون دو كيبيك. اي ايتيديون ولا اي ترافايور غادي يجي بيرمي ترافاي ولا بيرمي ايتود خص ضروري يدفع للسي ا كيو. هاد السي ا كيو هو الباب باش تدخل لكندا. السي ا كيو غادي تدفع ليه في لو سيت ديال ليميغراسيون. سي تري سامبل، ما دوز لا حتى شي واحد بوحدك تقدر دير هادشي. تدخل للسيت ديميغراسيون، غادي ندير لكم اللين في الديسكريبسيون باش تدخل ليه. غادي تدخل للسيت، غادي تعمر كاين عندك واحد الفورمولير، عندك دي زيتاب، غادي تعمر داك لي زانفورماسيون. نتا غادي وغادي تيليشارجي من بعد كلشي اون لين. غاتيليشارجي لي دوكيومون ديالك، غادي يطلبوا منك واحد لو نومبر ديال الدوكيومون ومنهم لا ليتر دادميسيون اوفيسيال اللي صيفطوا لك التيكار. وتخلص بيان سور لي فري ديال السي ا كيو. ومن بعد غادي تساين. السي ا كيو تياخذ تقريبا ما بين شهر حتى لشهرين ولا 3 شهور ماكسيموم 3 شهور. الا عطاوك السي ا كيو ديك الساعه غادي دير اون دوموند دو فيزا. ديك الساعه غادي تدفع السي ا كيو، راه الجهه ديال كيبيك. منين تاخذ السي ا كيو ديك الساعه غادي تدفع لكندا. منين غادي تدفع لكندا غادي تدخل ان اوتر سيت، هو لو سيت ديميغراسيون ديال كندا، داك سي اي سي كندا ولا كندا.ca راه تيغوديريجي فيغ هاد لو سيت هذا. غادي حتى هو غادي تكريي فيه ان كونط، وغادي غادي تجاوب على واحد الكيسيونير، ومن بعد غادي تيليشارجي لي دوكيومون اللي غادي يطلبوا منك. نفس الدوكيومون يطلبوا لك السي ا كيو ودي دوكيومون اخرين غادي تقدر كامل تقادو بوحدك، زعما بوحدك ما تحتاج حتى لشي واحد. من بعد منين هادي تدفع الفيزا، الا عطاوك الفيزا ديك الساعه تقدر تاخذ البيت الطياره وتجي لكندا. صافي سي تري سامبل. زعما الصراحه سهل لا دوموند، صراحه سهله. الحاجه اللي غادي تحتاجها دابا من الانستيتيو هي لا ليتر دادميسيون. كما قلت لكم لا ليتر دادميسيون غادي يعطيوها لك الا قبلوا لك الدوسي و الا خلصتي لي فري سكولاريتي. فوالا دونك هذا هو الانستيتيو تيكار. صراحه انستيتيو تيكار ما عنديش شي معلومات عليه واش مزيان واش خايب، مي انا على حسب ما شفت سور انترنيت انا انستيتيو مزيان. لي فورماسيون اللي فيه زعما تيشبهوا لي فورماسيون اللي كاينين في لي زونيفرسيتي ولا في لي سيجيب ديال الدوله، وزعما عندك حظوظ اكثر انك تقبل وتجي لكندا. دونك طريق بحال اللي تقول تسهل عليك الطريق، وحتى زعما لي فخي وهذا ما غاليش بزاف. دونك كما قلت لكم ما بين 4000 الا كنتي داير انفورماتيك ادمينستراسيون غادي تخلص $4856،
الا كنتي دير الالكترونيك ولا الديزاين غادي تخلص 5764. الا جينا احنا بلاتي غنشدو 4000 غادي نحسبوها الثمن هذا، نقول لك بالدرهم شحال يجي. هادي كاد اون درهم، نديرو الدرهم الكود ديالو هو ماد، هي 42000 درهم. 42000 درهم العام جو بونس. فوالا كما قلت لكم ردوا البال بزاف لي زور ديال الفورماسيون، خص تكون اكثر من 1800 ساعه ديال القرايه. عندك تقيد في الاتيستاسيون ايتود شو سميتها، اتيستاسيون ديتود كوليجيال، ما تقيدش فيها، تقيد في الديك ديبلوم ديتود كوليجيال ديك ولا ديب ديبلوم ديتود بروفيسيونيل. دونك هاد الجوج هادو هما اللي تقيدوا فيهم، ما تقيدوش في الاي او سي. انا تنعاودها حيت الاي او سي ما تقدرش من بعد تدفع لا ريزيدونس، غادي ترجع بحالك للمغرب ولا الجزائر ولا تونس، البلاد اللي انت جاي منها. فوالا دونك هادو هما المعلومات على انستيتوت تيكار. نتمنى انني نكون جاوبت اون ديتاي على كاع داكشي اللي محتاجينه باش تدفعوا للانستيتوت. انا ما عليا نقول لكم الله يعاونكم ان شاء الله وتدفعوا لهذا الانستيتوت وتقبلوا، ولا دفعتي ليه وتقبلتي صيفط لي ميساج قول لي راك تقبلتي باش نفرحوا معاك وصافي. فوالا هذا هو الفيديو ديال اليوم، نتمنى انه يكون عجبكم تكونوا استفدتوا. ما تبخلش عليا بلايك، بارطاجي الفيديو مع اصدقاء ديالك، اي واحد حتى تيقلب انه يقرا في كندا صيفط لي هذا الفيديو، وان شاء الله نتلاقاو المره الجايه في فيديو جديد. اخر حاجه نقول لكم هي انني احبكم. بو